اول فطار في المغرب. برشا سلم بخير مسمن. ايوه، اضرب. تاكل ازاي المسمن؟ بسم الله. ايوه بقى. يجي يا خويا حسين، يجي تشوف. والله الحقيقة البلاد هذه تشرف خويا. المغرب هذه يا خويا امستردام، ماهوش المروك. والراي بتاع تونس خويا والبلدان الكل، احلى بلاد هذه المغرب صراحه، برجولية احلى بلاد خويا. صحيت والله، عطاكم ربي الصحة خويا، ان شاء الله ربي يحفظكم الناس الكل خويا. القجع سي بطاقه، الله يرحم يمك. مع الاخوان المغاربة هنايا. الله جاي، الله جاي. القصره كلش بيها ambiance هايلة كاع. شكرا. ديما غنبقاو رجوله. ومرحبا بنا في مدينة كازابلانكا، أكبر مدينة في المغرب. هاو هنايا الإعلام معلق في وسط مدينة كازابلانكا. رانا في المدينة القديمة تاع كازابلانكا، ambiance بزاف شابة. شوفوا معايا هاد البلاصة شحال شابة. أنا نحب بزاف البساطة والأحياء الشعبية. شوف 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 شوف، أنا هذا واش نحب، الأحياء الشعبية. اخر مرة جيت فيها كازابلانكا بت في هذه الدار عند هذه المراة، عندها auberge هنايا، جينا بتنا عندها، ça fait tellement plaisir. شو المكتوب؟ عاودنا رجعنا حتى لهنا. ها الاشياء اللي تباعوا هنا ما تلقاهمش في بلاصة واحدة اخرى. البنه، التوابل تلقاهم يريحوا مليح، الله يبارك. الخضرة والفاكهه كيف كيف، كلش يجي بنين. السلام عليكم، ça va؟ لاباس؟ ربي يعاونكم. فهمتوا؟ ها علاش نجيو هنا؟ نجيو باش نشوفوا الشعب، نتعرفوا على الناس كيفاش يعيشوا، وهذا هو السفر بالنسبة لنا. شكرا. هنايا رانا في درب السلطان، مكان بزاف معروف هنايا في كازابلانكا. رانا هنايا قدام السطاد تاع محمد الخامس باش نتفرجوا ماتش مالي مع زامبيا. جينا كلينا هنايا، والله ما حب يخلص علينا مول ال restaurant، ça fait tellement plaisir. insistينا، الله غالب، قال لك هذه من عندي. ومن هذا المنبر شكرا جزيلا لك، يعطيك الصحة. لما قلنا ان المغرب قادر يبهر العالم ما كناش بنهزر. افضل كأس افريقيا في التاريخ، جمال ودلال على كل المستويات، تنظيم ومباراة جميلة. هو مبروك مبروك للمغرب، يعني صراحة يستحق الفوز النهاردة. كان مهم جدا ان ضربة البداية تكون بمكسب مهم للمنتخب المغربي عشان نفسه تتفتح كده على الكان اللي شكلها مكتوبة له، اللي شكلها متفصلة على اسمه. النهارده ابراهيم دياز بيفتتح اول اهداف الكان الافريقي، ويليه هدف صاروخي من ايوب الكعبي. ايه ده؟ ايه ده يا ايوب يا كعبي؟ ده يخرب بيت كده، ايه ده؟ ده مهاجم مش موجود، ما حصلش المهاجم ده. انا بصراحة المغاربة النهاردة حسسوني بذكريات مونديال قطر. عفوا، ما قدمته قطر هو شيء خرافي وإنجاز عظيم، ولكن ما يقدمه المغرب اليوم هو شيء خارق للطبيعة على كل المستويات. والله كلكم شفتوا الحفل الرائع بالتنظيم المبهر الجميل. إيه لا، كل شيء جميل، كل شيء جميل جميل وحقيقي حقيقي. المجهود الجبار بتاع النهارده ده كان ينقصه فوز المنتخب المغربي، وقد كان وقد حدث بالفعل. نلقاكم في المباراة القادمة، ما تنسوش تتابعوني بس كده، اشتركوا في قناتي اخوكم الجندي عشان يوصل لكم كل جديد الفترة الجاية. ويلا بينا، يلا بينا نشجع المنتخب المغربي العظيم.